السلام عليكم. في هذه الحصة ان شاء الله غنحاول نخدم معكم تتمة الفقرة الثالثة من الدرس ديال الفروع اللانهائية. كنا وصلنا للفقرة الرابعة. اش كتقول؟ الفرع اللانهائي بلاش لا الفرع الشلجمي، سمحوا لي، الفرع الشلجمي في اتجاه محور الأفاصيل بالفرنسي لا برونش parabolique aux directions de l'axe d'abscisse. دابا غنحاول ما امكن ندوز لكم القاعده. تصنتوا اذا كانت يعني سي بالفرنسي ليميت كون اكس تنفير ما لا نهايه تاع اف دو اكس عطاتك ما لا نهايه، يعني اما بلس ولا موان لافين، اما بلس ولا موان لافين. ليميت عندها اكس ولا ما لا نهايه تاع اف دو اكس عطاتك ما لا نهايه. هاد ما لا نهايه اش كنقصد بها؟ هي اما بلس لافيني ولا موان لافين. فهاد الحاله اش كتقول حساب ليميت لما اكس يؤول ما لا نهايه تاع اف دو اكس على اكس. خاص ضروري هذه قاعده. كانت اكس اول بلس لافيني كتبقى اكس اول بلس لافيني، كانت اكس اول موان لافيني كتبقى اكس اول موان لافيني. صلاد ملي كتحسبها مثلا عطاتك زيرو اش كتقول في هاد الحاله؟ سي دو اف يقبل فرع شلجمي اتجاه محور الأفاصيل بجوار بلس لانفيني ولا موان لانفيني. شوف الحساب اكس اش كيقول عندك؟ كان عندك يسو اكس يقول بلس لانفيني راه بجوار بلس لانفيني، كانت اكس يقول موان لانفيني بجوار موان لانفيني. تاقي دابا بالفرنسي سي دو اف admis un branche parabolique في اتجاه يعني au direction هاي au direction de l'axe d'abscisse au voisinage يعني بجوار بلس لانفيني ولا موان لانفيني. قلنا au voisinage de بلس لانفيني ولا موان لانفيني. خذ وحده فيهم صلعنا. متفقين؟ دابا غنحاول نمسح الصبور باش نحاول ندوز لكم الانشاء. سي دو اف متفقين معايا لحد دابا في هادي ولا لا؟ متفقين. دابا غنحاول نمسح السبورة. دابا نوريكم كيفاش كيترسم. ركزوا معايا. كتاخذ معلم متعامد ممنظم. ها هو بلاش، ها هو معلم متعامد ومنظم. ها هو غلا غناخدو. ها محور الأفاصيل. ها هو هاكا ياك. هنا اكس هنا اف دو اكس. متفقين؟ ركزوا معايا. دابا انت اش عندك فرع شجري في اتجاه محور افاصيل. في كاين محور افاصيل؟
هاو وين الفرع ديما غادي وكيبعد على محور الافاصيل، يعني غادي بحك، يعني بالمفهوم غادي بحك، سمحوا لي غادي بحك هاو غادي بحك، ولا هنا بحك غادي وكيبعد على محور الافاصيل، ولا غادي بحك هاو، ولا غادي بحك. باش غتعرفوا حتى هنا ولا هنا ولا هنا ولا هنا اش غدير؟ على حساب اش؟ على حساب الناتج اللي عندك. الناتج اللي عندك شناهي؟ اش قلت لك كتحسب ليميت لما اكس يؤول لانفيني ديال اف دو اكس كتساوي لانفيني، على حساب هاد النتيجه اللي لقيتي، على حساب هاد النتيجه. هنا اكس اللي كتقول هنا اكس انا نكتب لكم تحت، هنا اكس خاصها تقول بليس لانفيني، وهنا اكس خاصها تقول لموان لانفيني، لحقاش اعداد سالبه. مو انا كنقول لكم، وهنا خاص اف دو اكس كتساوي بليس لانفيني. هنا غديروها كي قلت لكم في الفيديو السابق، غديروها في الوسخ لتحت، عندك اف دو اكس كتساوي موان لانفيني، يعني لتحت كاع تاقي. دابا نعطيك مثال، عطيتك الليميت لما اكس يؤول موان لانفيني تاع اف دو اكس عطاتك بليس لانفيني. اش كترسم؟ شوف اكس يؤول موان لانفيني يعني فين؟ يعني في هاد الشيء اكس يؤول موان لانفيني يعني على اليسار. هاي انت دابا غتعرفوا كاين الفوق ولا التحت، ما غتعرفوا فين، يعني غتعرفوا واش كاين هنا ولا هنا، غادي يكون بعد منه، واش كاين هنا ولا هنا ما عارفينش، يعني بحال كي غيكون هاو غادي وكيبعد هاو بحال. دابا انت ما عرفتيش كي قلت لك، ما عرفتيش واش هنا ولا هنا، متفقين؟ دابا انا صنتو دابا انا ما عرفتوش واش هنا، سمحوا لي هذا لا غادي وكيبعد كي قلت لك، شوف بحال هكا صعب. دابا انا ما عرفتوش، شوف عندي اكس يؤول لموان لانفيني، يعني هاد الشيء هاد الفاصل. دابا انا اش عندي اف دو اكس كتساوي بليس لانفيني، يعني عندها الفاصل، واش غيكون فوق ولا تحت؟ عندي اف دو اكس تساوي بليس لانفيني في النتيجه، فين اف دو اكس تساوي بليس لانفيني؟ هاي يعني الوغ هذا غتحيدو بالقوم، غتخليه هذا غتحيدو بالقوم، غتخليه نعتبرو دابا بحال مثلا عطيتك ليميت لما اكس يؤول بليس لانفيني عطاتك موان لانفيني، اش كتقول مع راسك؟ انا عندي اكس يؤول بليس لانفيني، فين كاين اكس يؤول بليس لانفيني؟ يعني الليم هاي شاطاتني في النتيجه موان لانفيني، فين كاين موان لانفيني؟ واش فوق ولا لتحت؟ لتحت، يعني غيكون هنا، هذا غتحيدو بالقوم. دابا نعطيك دابا ليميت اكس يؤول موان لانفيني، عطاتك موان لانفيني، اش غتقول؟ عندي دابا انا اكس يؤول لموان لانفيني، متفقين؟ اذا فين غيكون هنا، يعني هادو غتحيدو، غيكون في هاد الجهه، غيكون اما هنا ولا هنا، ياك؟ باش غتعرفوا هنا ولا هنا غتشوف على حساب الناتجه اف دو اكس شحال كتساوي موان لانفيني، هاي اف دو اكس تساوي موان لانفيني يعني لتحت، غيكون هنا، متفقين؟ شي دابا انت اف دو اكس كتساوي موان لانفيني، هو زعما كاين لتحت اف دو اكس تساوي بليس لانفيني الفوق اكس يؤول موان لانفيني على اليسار، اكس يؤول بليس لانفيني على اليمين، سلامي. اف دو اكس كتساوي موان لانفيني يعني لتحت، كتساوي بليس لانفيني يعني فوق، اكس يؤول موان لانفيني على اليسار، اكس يؤول بليس لانفيني على اليمين، هادشي غديرو في الواسع. دابا اف دو اكس تساوي موان لانفيني ولا بليس لانفيني ما كتحطهاش نهار الامتحان، هادي ما عندهاش معنى، انا باش نوصل لك الفكره حاولت نكتبها لك هنا بحال اف دو اكس تساوي بليس لانفيني، هي نورمالمون ما خصهاش تكتب هاد اف دو اكس تساوي بليس لانفيني، غير انا باش نبسط لك الفكره ونسهل عليك كتبت لك هادشي. متفقين؟ ركزوا معايا دابا في الطريقه الثانيه، كتعتمد على الليميت تاع اف دو اكس على اكس. هادي شحال قلنا كتعطيك؟ زيرو لما اكس يؤول ما لا نهايه. متفقين؟ إلا عطاتك هادي زيرو كتقول سالب اف كيقبل فرع شيل جميع كتجمع محور الافاصيل. باش كتعرف الشكل واش فوق ولا تحت كتشوف على حساب اكس كتقول مثلا بليس لانفيني، يعني هاد اكس كي غتكون بوزيتيف موجبه الوغ اكس يؤول بليس لانفيني،
هذه فقط هي وهذه راك كديروها في الواسع. إكس أول بليس لافين إكس أول موان لافين راك كديرها في الواسع. متفقين ركزوا معايا. دابا عندي إكس أول بليس لافين، يعني في هاد الجهة في خدام، في هاد الجهة. باش غنعرفو ولا الفوق ولا التحت غنشوف على حساب إشارة اف دو إكس، على حساب إشارة تاع اف دو إكس بجوار بليس لافين. كانت إشارة اف دو إكس موجبة راه فوق، لحقاش اف دو إكس فوق كتكون موجبة. كانت اف دو إكس سالبة راه لتحت هنا. طلع عندي كنت خدام في إكس يؤول موان لافين. إكس كي غتكون صغار من زيرو، الو فين خدام على اليسار. اش غيبقى لي الاشكال؟ غنعرفو الفوق ولا التحت. باش غنعرفو الفوق ولا التحت غنعرفو على حساب اشارة اف كانت موجبة راه الفوق، كانت سالبة راه التحت، على حساب اشارة اف. ولكن اغلبية انا كنصحكم اغلبية الطريقة ما تعتمدوش عليها. علاش؟ لحقاش دراسة اشارة اف كتكون اما في الدراسة في جدول الاشارة السابق، في جدول التغيرات. ان شاء الله غنحاول نوريكم كيفاش تدرسوا اشارة اف. ان شاء الله غنحاول ما امكن نوريكم كيفاش تدرسوا اشارة اف. دابا تكونسونطراو معايا دابا عافاكم في هادشي اللي كنقول لكم دابا. دابا ركزوا معايا. دابا كاين طريقات، اغلبيه اعتمد على الطريقه الاولى وتشنو. الطريقه الاولى اش كتقول عندي الليميت ياك اكس كيقول ما لا نهايه تاع اف اكس تساوي بليس لانفيني، كتساوي ما لا نهايه. كانت اكس يقول مثلا بليس لانفيني، عطاتني في النتيجه سيدي بليس لانفيني. اش غنعتمد؟ واش على الفوق ولا على التحت ولا على اليمين ولا على اليسار؟ اش كيقول؟ عندي اكس يقول بليس لانفيني، الو غاد تجي تكون نتوما اللي خدم بيه على اليمين. باش غنعرف الفوق ولا التحت غنشوف على حساب النتيجه. عطاني بليس لانفيني راه الفوق، يعني هذا هو اللي غيكون. هذا نحيدو بالقومه. عطاتني موان لانفيني، شنو غنحيد بالقومه؟ واش هذا ولا هذا؟ شنو هي هذه كتساوي موان لانفيني؟ معناها اف دو اكس تساوي موان لانفيني. هاي الو غنرسم هذا غنحيدو بالقومه. طلع عندك كانت اكس دابا كتقول موان لانفيني، عطاتك في النتيجه موان لانفيني. اكس يقول موان لانفيني يعني اش؟ يعني ها هي النتيجه عطاتني اف دو اكس كتساوي موان لانفيني. فهمتو؟ ملي كتقول اكس يقول موان لانفيني هي هادي. اش كتقول انت مع راسك؟ كتقول الشكل غيكون اما بحق ولا بحق. الشكل غيكون اما بحق ولا بحق. انت دابا باش غتعرف الفوق ولا التحت غتعرفو على حساب النتيجه. عطاتك موان لانفيني راه التحت، عطاتك بليس لانفيني عطاتك هادي بليس لانفيني راه الفوق. يعني هذا غتحيدو بالقوه. فهمتو ليا؟ دابا انت اش كدير؟ كتشوف اكس لاش كتقول الموان لانفيني، الوغ انت اش كتقول؟ عندي على اليسار. الوغ انا عندي على اليسار، انا اون بليس كو سا باش غنعرف الفوق ولا التحت غنشوف على حساب النتيجه. كانت النتيجه عطاتني بليس لانفيني راه الفوق، يعني هذا غنحيدو بالقوه. كانت النتيجه عطيني موان لانفيني، معناه هذه اللي غنحيد بالقوه. يعني اف دو اكس تساوي موان لانفيني. هاي فكرة اف دو اكس تساوي موان لانفيني. هاي شنو هو التعريف تاع هاد ليميت بهاد المفهوم؟ اكس ملي غادي كيقرب للموان لانفيني، يعني اكس ملي غادي كيصغر اف دو اكس غادي كيصغر حتى هو. اف دو اكس غادي كيصغر، يعني اف دو اكس غادي وكيصغر. ها غادي وكيصغر اف دو اكس بصفه عامه. تشوف ديروا هادي اف دو اكس تساوي موان لانفيني وهادي اف دو اكس تساوي بليس لانفيني، حطوها بقاله من الرصاص في الاخر مسحوها بالقوه. في الاخر مسحوها بالقوه ولا حطوها في ورقه الواسع في البرويه. استعملوا الطريقه اف دو اكس تساوي بليس لانفيني اف دو اكس تساوي موان لانفيني. اكس تقول بليس لانفيني اكس تقول موان لانفيني. طلع عندك وغتشوف الليميت اللي عندك اكس تقول موان لانفيني، يعني هاد الشيء كانت اكس يقول بليس لانفيني يعني هاد الشيء. وكتشوف على حساب النتيجه كانت النتيجه عطاتك بليس لانفيني يعني غيكون الفوق. هذا غيتحيد لحقاش اف دو اكس تساوي بليس لانفيني. كانت النتيجه عطاتك موان لانفيني يعني غيكون لتحت، يعني هذا غتحيدو بالقوه. صلاد متفقين؟ دابا غندوز للفرع الاخر، الفرع الثاني. دابا غندوز الفرع الشيل جامي
في اتجاه محور الأراتيب. بالفرنسي برونش parabolique aux directions de l'axe des ordonnées. متفقين؟ دابا تصنتوا ليا إذا كانت يعني سي ليميت لما إكس يؤول بليس لما إكس يؤول ما لا نهاية ك إف دو إكس كتساوي ما لا نهاية. متى حسبتها لي عطاتك ما لا نهاية، هاد ما لا نهاية راه كنقصد بها أنا إما بليس لانفيني ولا موان لانفيني. يعني إلا كانت ليميت لما إكس يؤول بليس لانفيني ك إف دو إكس كتساوي بليس لانفيني ولا موان لانفيني. خدو اللي بغيتو، إكس تؤول موان لانفيني تا إف دو إكس كتساوي موان لانفيني، إكس كتؤول موان لانفيني تا إف دو إكس كتساوي بليس لانفيني. فهاد علاش كدير حساب ياك ليميت تا إف دو إكس على إكس لما إكس يؤول ما لا نهاية. كنتي خدام في ناقص ما لا نهاية غتبقى خدام في ناقص ما لا نهاية، كنتي خدام في زائد ما لا نهاية غتبقى خدام في زائد ما لا نهاية. صاحبي هادي كتعطيك واحد القيمة، مثلا نعتبرو بحال عطاتك ما لا نهاية وهادي كتساوي ما لا نهاية. شنو هي ما لا نهاية؟ يعني إما عطاك بليس لانفيني ولا موان لانفيني. متفقين معايا ولا لا فهاد؟ متفقين. فهاد الحالة اش كدير؟ كتكتب سي دو اف يقبل فرعا ولا فرع شل جميع ولا فرعا شل جميعا. إما كتكتبو فرعا شل جميعا ولا فرع شل جميع اللي بغيتو في اتجاه محور الأراتيب بجوار اش؟ بجوار بلوس لانفيني ولا موان لانفيني. شوف الحساب إكس لاش كيقول عندك. متفقين؟ بالفرنسي سي دو اف admet un branche parabolique ou la admet branche parabolique ou un branche parabolique ها هي C de F admet un branche parabolique yep, aux directions de l'axe des ordonnées ou l'axe d'ordonnées ou l'axe de l'ordonnée libre au voisinage plus l'infini ou le moins l'infini. شوف على سافي عندك اكس كتقول كانت اكس اول موان لانفيني غتخليها حتى او فازناج دو موان لانفيني، كانت اكس اول بليس لانفيني غتخليها او فازناج دو بليس لانفيني. صلا النبي متفقين؟ دابا ركزوا معايا دابا عافاكم. دابا كاين شي واحد مثلا انا غنشرح لكم الرسم غندوز لي دابا الرسم غندوز لي دابا ولكن صبر قبل ما ندوز الرسم. دابا كاين شي واحد مثلا عافاكم ملي كيحسب الليميت لما اكس يقول موال لانفيني تا اف دو اكس على اكس كي كديكم كتعطيك زيرو، والليميت لما اكس يقول لانفيني تا اف دو اكس على اكس كتعطيك ما لا نهاية. دابا انت اول حاجة اش كتحسب غنحيد هادي سمحوا لي. هاي اول حاجة هي حساب
ليميت لما إكس يؤول لانفيني تا إف دو إكس. مثلا هادي عطاتنا ما لا نهاية، كتحسب ليميت تا إف دو إكس على إكس، كتعطيك إما زيرو ولا لانفيني. دابا إلا عطاتك زيرو واش غتعرف؟ دابا كاين شي واحد هنا كيتلف كيدوخ ما كيعرفش مسكين ما كيعرفش يميز بين محور الافاصيل وبين محور الاراتين. انا غنوريكم واحد الطريقه سهله، ركزوا معايا. دابا كلشي كيعرف واحد القضيه في الليميت، على ما لا نهايه شحال هي زيرو، ولا ال على ما لا نهايه، وهذه ما لا نهايه على ال هي ما لا نهايه. هنا كتكون اما بلس لا موان لانفيني. هنا كانت بلس لانفيني على ال هي بلس لانفيني على حساب ال واش موجب ولا سالب. حنا نعتبروا في هذه الحاله ال موجب، موان لانفيني على ال هي موان لانفيني. متفقين؟ دابا هنا فين هو العنصر الكبير؟ واش اكس ولا اف دو اكس؟ اش قلت لك؟ مثلا عطاك ال على بلس لانفيني، فين هو العدد الكبير؟ واش بلس لانفيني ولا ال العدد الكبير؟ هو بلس لانفيني. الوغ هنا فين هو العنصر الكبير؟ واش هو اكس ولا اف دو اكس؟ هو اكس. اكس اش كيمثل لك؟ محور الافاصيل. اذا كي غيكون سي دو اف يقبل فرع شيل جامي في اتجاه محور الافاصيل. فرع شيل جامي في اتجاه محور الافاصيل. فرع شيل جامي في اتجاه محور الافاصيل بجوار اما بليس لافيني ولا موان لافيني. شوف الحساب هاد اكس اش كتقول. متفقين؟ ندوزو له. هنا فين كبيره؟ واش اف دو اكس ولا اكس؟ نعتبر بحال دابا مثلا عطاتني بلس لافيني، بلس لافيني على ال. متفقين؟ هي بلس لافيني. فين هو دابا العنصر الكبير؟ واش هو البسط ولا كاين في المقام؟ بلس لافيني راه كبر من ال. متفقين؟ الوغ اف دو اكس كبر من اكس في هاد الحالة. متفقين؟ الوغ اف دو اكس هنا محور كتمثل لك محور الاراتيب. اذا سي دو اف غادي سي دو اف يقبل فرع شيل جاني في اتجاه محور اراتيب ماشي الافاصيل. فهمتوا دابا الفرق ولا لا؟ الفرق دابا الفرق نعاود شرح لكم. هنا كتحط ال لا ما لا نهايه هي زيرو، كتقول ليميت تا اف دو اكس لا اكس كتساوي زيرو. كتقول دابا فين هو العنصر الكبير؟ واش اكس ولا اف دو اكس؟ هنا هو اكس. الوغ محور الافاصيل كدوز له كتكتب بليس لافيني على ال هي بليس لافيني حقاش كتعطيك القاضي. شوف النتيجه شحال كتعطيك؟ زيرو. هاد زيرو راه هو هذا، والنتيجه شحال كتعطيك؟ ما لا نهايه هي اش كتقول تصاوبوا اش كتقول دابا انا ما لا نهايه شنو هي ما لا نهايه على ال. هاي ما لا نهايه هي ما لا نهايه على ال، اما زائد لا ناقص ما لا نهايه. هاد زائد ما لا نهايه بغيت نقصد بها اما غتكون بليس لافيني ولا موان لافيني، ما عرفناش. دابا انت اش كتقول مع راسك؟ كتقول مثلا كانت بليس لافيني على ال هي بليس لافيني، وهذه مثلا باغ اكزومبل كانت خرجت لك نتيجه خرجت بليس لافيني مثلا. متفقين؟ انت اش كتقول دابا هنا فين النتيجه الكبيره؟ هنا ملي كتوصل ملي كتعطيك ليميت تاع اف دو اكس على اكس كتساوي بليس لافيني، حيت اكس كتقول مثلا بليس لافيني. اش كتقول هنا؟ فين هو هنا العنصر الكبير؟ واش اف دو اكس ولا اكس؟ اكس الا كان كبير هاد النتيجه اللي كتقول زيرو. علاش؟ لحقاش انت كتعرف على ما لا نهايه هي زيرو، ولكن انت عطاتك بليس لافيني. الوغ في هاد الحاله شكون الكبير؟ راه هو اف دو اكس. علاش؟ لحقاش بليس لافيني على واحد نومبر ال بوزيتيف كتعطيك هي بليس لافيني. متفقين؟ هادي كدير في الوسط كتقول اف دو اكس كبر من اكس في هاد الحاله. اذا محور اراتيب صافي. متفقين؟ اش كتقول؟ انا نعاود نشرح لكم اش كتقول. مثلا انت كتحسب
في الوسخ ليميت اف دو اكس على اكس كتحسبها نهار الامتحان. هادي مكتكتبهاش في الوسخ، كتكتبها لهم نهار الامتحان. بحال اكس كتقول بليس لافيني عطاتك زيرو، كتقول لنا فين هو العنصر الكبير، واش هو اكس ولا اف دو اكس. في هاد الحالة اللي بغات تكون النتيجة زيرو خاص تكون القضية خاصها تكون ال على ما لا نهاية اللي هي زيرو، بصفة عامة ال على زائد ما لا نهاية. فين هو المحور الكبير؟ واش هو اللي كاين في المقام اللي هو اكس ولا اف دو اكس؟ المحور الكبير هو اللي كاين في المقام. اش عندي في المقام؟ اكس محور الافاصيل. دوز اللهن هنا عطيتك الليميت تاع اف دو اكس على اكس. مثلا فاش بليس لافين كتقول حتى اش كتعرف اسدي بليس لافين على ال هو بليس لافين. هنا فين هو الكبير؟ واش البسط ولا المقام؟ البسط عندك اش فيه هنا؟ اف دو اكس. اف دو اكس اش كتمثل لك؟ محور الاراتيب. صافي غيتجي في محور الاراتيب. صلا عندي متفقين؟ دابا غنحاول ندوز لكم الرسم ديال سي دو اف. صانتو لي دابا مزيان في الرسم ديال سي دو اف. صانتو دابا غندوز الرسم. صانتو لي مزيان في الرسم ديال سي دو اف. صانتو غناخد مسطرة ياك ونسطر نصمم علم متعامد وموظف. ها المعلم متعامد وموظف. ها لا تسنى هنا اف دو اكس وهنا اكس. صلابي متفقين؟ ركزوا معايا دابا اش قلنا في اتجاه محور اراتيب. فرش الليميت في اتجاه محور اراتيب. الفرع نتوما كيف كتعرفوا الدال؟ الفرع كنعرفوه كله هو هذاك اللي غادي وكيبعد على غادي وكيبعد قبيليش قلنا فرع في اتجاه محور الافاصيل، قلنا والو غادي وكيبعد ولكن غادي موازي بالنسبه لمحور الافاصيل، يعني بالنسبه لاو اكس بحال غادي وكيبعد قويله بحال غادي وكيبعد بحال غادي وكيبعد. دابا اش عندي؟ فرش الجميع في اتجاه محور اراتيب. الو كي غيكون؟ ها هو كي غيكون بحال حتى هو غادي يبعد ولكن غيكون بحال ها بحال هكا ولا بحال هكا ولا بحال هكا ولا بحال هكا. دابا القضيه وفيها باش غتعرفوا هنا ولا هنا ولا هنا ولا هنا. هذه القضيه اللي فيها بقات فيها الاشكاليه. انا نشرح لكم باش غنعرفوا. دابا انت باش غتعرفوا هنا اكس خاصها تقول بليس لافين وهنا اكس خاصها تقول المولافين. هادشي كديرو في الواسخ. هادشي هنا اف دو اكس خاصها تساوي بليس لافين وهنا اف دو اكس خاصها تساوي مولافين. هادشي في الواسخ متفقين؟ كتشوف الليميت الاصليه يعني الليميت تاع اف دو اكس لما اكس يؤول بليس لافين لما لا نهايه اللي هي عطاتنا ما لا نهايه. ماشي كتشوف الليميت تاع اف دو اكس على اكس لما اكس يؤول ما لا نهايه اللي عطاتني ما لا نهايه. كتشوف الليميت الاصليه يعني هادي. متفقين؟ كتشوف الليميت الاصليه. برافو عليكم. مثلا هنا عطيتك اكس يؤول بليس لافين وهذه كتساوي بليس لافين. تا اش غتقول مع راسك؟ عندي اكس يؤول بليس لافين. الوغ هنا فاس عندي ها هو اكس يؤول بليس لافين. الوغ فين غيكون عندي؟ غيكون عندي اما الفوق ولا لتحت. عندي اكس كيؤول بليس لافين يعني فين عندي؟ اما الفوق اما لتحت. عندي اكس كيؤول بليس لافين. هاي اكس يؤول بليس لافين غيبقى الاشكال هنا ولا هنا. باش غنعرفو على حساب النتيجه شحال عطاتني بليس لافين. في كاين هنا اف دو اكس يساوي بليس لافين هنا يعني هذا غنحيدو بالقومه. مثلا دابا عطاتنا مولافين اش غتقول؟ اكس كيؤول بليس لافين يعني عندي في هاد الجهه ها هي هادي كدير في الوسط. دابا بقالك اشكال واش غيكون الفوق ولا غيكون التحت. كتشوف النتيجه عطاتك مولافين الو غيكون هنا
هذا كتحيدو بالقوة. عطيت إكس يؤول المولافين تاع اف دو إكس تساوي مولافين، اش غتقول؟ غتقول إكس يؤول المولافين، يعني فين عندي؟ على اليسار، يعني فين غيكون؟ غيكون عندي إما هذا ولا هذا، إما هذا ولا هذا. غتشوف على حساب النتيجة شحال عطاتك؟ مولافين. فين كاين هنا اف دو إكس تساوي مولافين؟ هي هاد. ألوغ هنا هو هذا. مثلا عطاتك بليس لافين، اش كتقول؟ عندي إكس يؤول مولافين. برافو. فين كاين إكس يؤول مولافين؟ هاي. دابا بقى لي الإشكال عندي هنا وهنا، باش غنعرف واش لتحت ولا الفوق غنعرف على حساب الريزلطا النتيجة. عطاتني بليس لافين، ألوغ غيكون هو هذا. هذا غنحيدو بالقوة. صلاح متفقين؟ دابا كاينه طريقة أخرى، ترانتولي في الطريقة الأخرى. الطريقة الأخرى هي أنك تعتمد على الليميت تاع اف دو إكس على إكس اللي هي عطاتك ما لا نهاية، لما إكس يؤول ما لا نهاية. دابا أنا سمحوا لي أنا نقول لكم الاختيار اللي كيعطيو. الاختيار اللي كاين، الاختيار الأول مثلا عطاك الليميت لما إكس يؤول بليس لانفيني تاع اف دو إكس على إكس خرجت لك كتساوي بليس لانفيني. مثلا خرجت لك كتساوي بليس لانفيني. متفقين؟ انت كتلميذ اش غتقول؟ عطاتينا شي بليس لانفيني، يعني اف دو إكس على إكس خاصها تكون كبار من صفر. عندي إكس لاش كيقول بليس لانفيني، يعني إكس عندي كبار من صفر. متفقين؟ إلا بغات تكون النتيجة كبار من صفر وعندك إكس كبار من صفر، إذا اف دو إكس كي خاصها تكون؟ اف دو إكس خاصها تكون كبار من صفر. علاش؟ باش يعطيك موجب على الموجب هو موجب. فاهمين؟ عندك موجب على موجب هو موجب. فاهمين؟ أنا في هاد الحال كاين عندك هاد الحالة إكس كبار من صفر، هاهي حول الأفاصيل اف دو إكس كبار من صفر يعني الفوق غيكون هنا. إذا هو هذا. صلاد شي لاخر كتحيدو بالقوة. متفقين؟ دابا كدوز مثلا نعطيك مثال آخر. دابا عطينا ليميت لما إكس يؤول المولافيني تاع اف دو إكس على إكس عطاتك تساوي مولافيني باغ اكزومبل. مثلا انت كتقول في هاد الحالة عندي اف دو إكس على إكس كي داير؟ شحال كتساوي؟ مولافين يعني سالبة. عندي إكس اش كيقول؟ المولافين يعني إكس سالبة. متفقين؟ اف دو إكس دابا كي خاصها تكون الإشارة تاعها؟ علما أن إكس سالبة وخاص تكون هاد النتيجة سالبة. اف دو إكس خاص تكون الإشارة تاعها خاصها تكون موجبة. علاش؟ باش الموجب على السالب كيعطيك سالب، لحقاش بلوس على الموان كيعطيك موان. دابا إكس سالبة عطا موان، اف دو إكس لا إكس سالبة، يعني هادي على هادا يعني واحد إشارة ما عرفناهاش على الموان خاصها تعطينا موان. هاد الإشارة كي غتكون؟ إلا كانت ناقص بعدا كي ناقص على ناقص هي زائد. ألوغ كي خاصها تكون؟ خاصها تكون زائد. ومن اف دو إكس خاصها تكون موجبة. دابا اف دو إكس خاصها تكون عندك موجب و إكس سالبة. كاينة إكس سالبة على اليسار، اف دو إكس موجبة هي الفوق، يعني غيكون هو هذا. غترسم هو اللي غترسم بالحق. متفقين؟ دابا نعطيكم نتيجة أخرى. عطيتكم مثلا ليميت حيت إكس يؤول بليس لانفيني تاع اف دو إكس على إكس عطاتك موان لانفيني. انت دابا اش كتقول هنا؟ خاص اف دو إكس على إكس كي خاصها تكون الإشارة تاعها صغر من الصفر،
لحقاش عندي موان لافين. إكس عندي كتقول بليس لافين، يعني إكس عندي موجبة. برافو. اش كتقول دابا؟ اش خاصها تكون إشارة اف دو إكس باش تكون هادي كاملة سالبة؟ خاص تكون اف دو إكس صغر من الصفر. علاش؟ لحقاش نتوما كتعرفوا الناقص على الزائد هو ناقص. اف دو إكس سالبة هاهي ناقص، إكس موجبة هاهي زائد، الناتجة تخرج سالبة، ها الناتجة سالبة. متفقين؟ ملي كتمشي كتحاول تشوف هادشي فهاد المعنى. إكس عندك موجبة، هاي إكس موجبة، عندك واحد لاصق، اف دو إكس سالبة، يعني عندك لتحت. الو هذا هو اللي غيكون. صل عندي، هذا هو المنحل اللي غيكون. متفقين؟ دابا نحاول نكمل، ركزوا معايا. دابا مثلا عطيتك اسيدي ليميت لما اكس يؤول موان لانفيني تاع اف دو اكس على اكس خرجت لك بليس لانفيني. اش كتقول انت؟ كتقول اكس كي ندير الاشاره تاعها اكس يؤول موان لانفيني يعني اكس سالبه. متفقين؟ كتقول عندي اف دو اكس على اكس كي خصها تكون موجبه لحقاش عندي النتيجه بليس لانفيني. ولا بغات تكون هذه موجبه عندك اكس سالبه، الا بغات تكون هذه موجبه خاصها تكون اف دو اكس سالبه. علاش؟ لحقاش كتعرف الناقص على الناقص هو زائد. اكس سالبه يعني اكس غنديرو لها الناقص. شنو خاصها تعطيني في النتيجه اف دو اكس على اكس؟ قيمه موجبه يعني خاصها تعطيني زائد. وباش تعطيني زائد شنو خاصها تكون اشاره اف دو اكس؟ خاصها تكون ناقص لحقاش الناقص على الناقص هي زائد. دابا كيف كتشوف اف دو اكس سالبه و اكس سالبه؟ ها اكس سالبه عندك على اليسار، اف دو اكس سالبه عندك لتحت. الو راه هو هذا. شي لاخر غتحيدو بالقوم. متفقين؟ متفقين. نتمنى لحد دابا تكونوا استفدتوا معنا في هاد الحصه هادي. في الحصه المقبله ان شاء الله غنحاول ندوز لكم لاخر فرع ان شاء الله. يلا خليكم دابا في امان الله.